محرز بالرايس، كاتب عام نقابة الإدارة الجوية للساحة في تونس. اليوم نحن قدام وضعية الحقيقة معناها ماهيش جديدة. هذايا اليوم اللي تراو فيهم الناس هذوما هم المتعاقدين والوقتيين، اللي الحقيقة الحكومة معناتها في اتفاقات سابقة مع الجامعة العامة للصحة تعهدت بترسيمهم. واليوم نحن معناتها قدام وضعية كون الحكومة تراجعت على الاتفاقيات نتاعها وقاعدة تجدد في العقود، واللي الحقيقة العقود هذه ما تحترمش، معناها العقود هذه من اشكال التشغيل الهش نعتبروها، وما تحترمش معناها الحقيقة معناها الطموحات وحقيه الناس هذوما اللي هما خريجي مدارس. اليوم هذا تنفيذ لوقفه احتجاجية اللي قاعدة تقوم بها معناتها جميع المتعاقدين والوقتيين في جميع الادارات الجهوية للصحه. هذوما قدام الادارة الجهوية للصحة في تونس. باش يكون فما تحرك ان شاء الله معناها يوم الخميس، تحرك وطني امام وزارة الصحه، وان شاء الله فهمتني الحكومة تستجيب، وزارة الصحة تستجيب، لانه حق وهذا حق ماهوش مزية. وان شاء الله نكونوا معناتها نحن كنقابات اساسية نكونوا معناها في مستوى تطلعات الاعوان هذو من الحقيقة اللي قدموا الغالي والنفيس وقدموا ضحايا، معناها شهداء وناس مرضت وناس مازالت تعاني من مخلفات معناها المرض هذايا، معناها الكوفيد. فما ناس معناها مرضت ومازالت تعاني منه نفسيا ومازالت تعاني منه حتى جسديا. اليوم ناس هذوما فهمتني تعبوا وخدموا من غير حساب. اليوم الحكومة هذه تكافاهم وتجازاهم كونه تتراجع عن حقوقهم وحقهم في الترسيم وحقهم معناها في العمل والشغل بكرامة.